يا مرحبا، اهلا وسهلا فيكم. معكم الشيف سلام من بيت مريم. رح نعمل اليوم ريش بالعسل. هيدي اكله كثير طيبه وسهله كثير، ما بتاخذ وقت في الطبخ، بس المهم تكون الريش طازه كثير وتعرفوا كيف تتعاملوا معها. طبعا ريش غنم بتكون مدقوقه او بايدك، حاولي تفرفتيها او تفتحيها هيك بهالطريقه هاي، ودائما اطبخوا بحب. بنحط لها رشه ملح، يعني احنا كانت امي تقول غنجوا الاكل، نحط لها فلفل اسود رشه، وبنحط عليها جنجر مطحون وشويه ثوم. انتم ملاحظين الثوم لونه اخضر، انا دائما مع الثوم بحط شقفه فلفل اخضر بدوقها معها، بتعطي نكهه كثير اطيب. بحط عليها شويه زيت زيتون وببلش ادعك بالريش بهالطريقه هاي حتى تحسوا انه الثوم والجنجر فات بقلب الريشه. هاي الاكله من الاكلات اللي بلشت اعملها بال2001 لما فتحت انا معهد صغير فتحته اعلم طبخ. كل الطلاب اللي عندي كانوا بدهم اكلات سهله بسيطه يقدروا يعملوها بسرعه ما تاخذ وقت معاهم، فصرت اخترع انا اكلات واشوف بايش بيلبق مع ايش يعني بالضبط. هلا احنا هيك دعكناها مزبوط بهالطريقه هاي. رح نحط عليها صويا صوص معلقه صغيره، بنرجع بندعكها منيح لتحسوا انه الريحه كلها والطعمه دخلت بقلبها من جوا. هلا رح نحضر المقلى، وانا بفضل وانتم تدعكوها يكون المقلى على النار عشان يكون حامي، لانه اللحمه لما بدك تحطيها وتقليها لازم المقلى يكون حامي كثير والزيت حامي كثير. البان شايفين اوريدي المقلايه حاميه، رح احط فيها الزيت ورح بلش اقلي الريش هيك. هورجيكم شغله، شايفين كيف صارت بسرعه بتعمل كوتد. رح نقلبها على السريع، فلما بيكون المقلى حامي تتحمر من برا بتضل المي من جوا، وهي كثير مهمه. الريحه طلعت على فكره كثير حلوه، لانه ريحه الجنجر مع الثوم بتعطي نتيجه كثير طيبه. ورح نتاكد انه من جوا بلشت تستوي. كيف بنتاكد؟ نتاكد بالضغط على الريشه. هلا رح نضيف عليها التوميتو اللي هي البومي مع الصويا صوص مع العسل. الانجريدينتس اللي حنستعملها اللي هي عباره عن صويا صوص، كلها موجوده عندكم بالسوبر ماركت، مش اشي صعب نجيبه. وبعدين البومي بنحطه فوق الصويا صوص، بعدين بنحط العسل، بنخلطهم مع بعض بهالطريقه هاي. نحط عليهم شويه مي، وهلا بنحطهم على الريش بهالطريقه هاي. بنوطي الغاز عليهم وبنتركهم يغلوا في هذا الصوص. بنرش لها اول اشي رشه فلفل اسود، هيك بتعطيها حداقه باي ذا واي، بتطلع طيبه. رح نرش الملح زي مين اللي بحب الملح اللي اسمه باي سالت. ما بتزبط معي والله انا زيه دقيقه، والله زبطت. هيك طول ما هم عم بيغلوا بدنا نسقسقهم بالصوص تبعهم. الريحه رائعه، يا ريتكم معنا وبحب تعملوها وتواصلوا معي وقولوا لي شو رايكم فيها. حنجيب هلا الصحن. انا بستعمل القلاي اللي له علاقه بتاريخنا القديم، اللي الاشياء انقرضت الحقيقه هلا بطلت موجوده، فاحنا عم نحاول نرجع هاي الذكريات عشان اولادنا تحفظها وترجع تحفظها لاولادنا لاولادهم هم. وبقيه الصوص بنديره هيك، بنرش عليه رشه بقدونس. انا بحط كثير على فكره، بزين صحوني بالبقدونس، بحسه بيعطي طعمه هيك طيبه وفريش، بحسه اكثر. وهذا الطبق هلا صار جاهز، ريحته كثير حلوه
وشكله بشهي بصراحة. اللي حابب يجي يدوقه أهلا وسهلا فيه ويعطينا رأيه كمان.